السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. استكمال مع محاضرات مادة التصميم الوظيفي. هذا كان المحاضرة السابقة. المحاضرة السابقة أخذنا دوام أكثر تعقيد ميديا سكيل لا سكيل لدينا بين القادة وصلنا للكورتكس بين القادة والكورتكس بين التواصل البناء واحدة مهمة لمحاضرة التواصل استخدام التواصل إن شاء الله الآيس هذا هذا أقص صار مثلا اليوم استخدم المحاضرات دائرة الضغط دائرة الضغط الماجنتيك الضغط عبارة عن دائرة يكون variables A و B مقارنة ببعض يقول A أكبر من B أو B أكبر من A أو A تساوي الماجنتيك الضغط الماجنتيك الضغط is a combinational circuit that compares two numbers A and B and determines if one number is greater than, less than, or equal to the other number. The outcome of the comparison is specified by three binary variables that indicate whether A equal B, A greater than B, or A less than B. فعلا الروبوتس والروبوت variables ال A وال B الاوتبوت حتكون 3 variables اما A تساوي B او A اكبر من B او A اصغر من B. طبعا الروبوتس ممكن تكون مرتبه واحده فقط، ممكن تكون مرتبتين، ممكن ثلاثه، ممكن اربعه، ممكن 10 الى ناخذ مثال. example design a one bit comparator circuit. one bit المقصود ان اي وتي هي عباره عن مرتبه واحده فقط والبي عباره عن مرتبه واحده فقط. هذه احد هذه احد اقارن بها. الاقارن كبلاك بوكس one bit magnitude comparator راح يعطيني وحده من هذول واحد والبقيه صفر. اذا كان اي يساوي بي فهذا يكون واحد وهذا يكون صفر. اذا كان اي اكبر من البي فهذا يكون واحد والبقيه يكون صفر. اذا كان اي اصغر من البي فهذا يكون واحد والبقيه يكون صفر. الكود تيبل عندكم اثنين عندي واربع احتمالات الصفر الى ثلاثه. الاوتبوت حتكون 3 variables اي يساوي بي، اي اصغر من بي، اي اكبر من بي. ممكن نعطيها تسميه هنسميها اي من ايكوال، هنسميها ام من ليس، هنسميها جي من غير. في حاله الزيرو زيرو ناخذ عندي هذا واحد والبقيه صفر تساوي. في حاله الزيرو هو اي اصغر من البي فراح يكون عندي هذا واحد والبقيه صفر. في حاله الوان زيرو يكون عندي هذا واحد هو اي اكبر من البي والبقيه صفر. في حاله الواحد واحد ايضا في حاله التساوي هذا زيرو هذا زيرو. فالمعادله بالنسبه للايكوال تكون اي بار دي بار زائد اي بي. اذا استخدمنا صرف برودكت فاي تساوي اي زائد اي بار دي بار اذا اسمه صفر نوت. بالنسبه للليس هو اي بار دي. بالنسبه للليس هو اي بار دي. بالنسبه للجريتر اللي هو هذا فقط هو اي دي بار اي دي بار. اذا تاخذون المعادلات الايكوال والليس والجريتر equal less greater. درسنا الدائرة بصورة عندي النقطة A و B الأوتبوت ثلاثة. هذا المربع أو المستطيل المناطق اللي يمثل لي الآيس، يمثل لي هذا البوكس داخل الكوربس هذا ثلاثة equal less greater. هذا التركيب اللي داخل الآيس. By increasing the number of bits in each input number, the classical design method will be endless because it will require large truth table numbers. Therefore, the one-bit magnitude comparator equations the right number will use to generate any required number of bits equation. المقصود هنا شو؟ المقصود هنا انه في حالة كان عندي اي بي واحد اثنين راح تكون التروث تيبل اذا رجعنا عليها. هاي راح تكون اي 1 اي نوت
مباشرة دون المرور بالتروث تيبل والكارنوف. التروث تيبل ما كنتش كبير، الكارنوف كبير جدا. فإذا هذه أيضا طريقة جديدة للحل، وهذه ممكن من صيغة السؤال أستنتج المعادلة مباشرة دون المرور بالتروث تيبل والكارنوف. Decide the 4-bit magnitude of particle cell. 4-bits المقصود الآن الأصابع اللي هي عبارة عن 4. هذه الطريقة الاعتيادية الأول ستكون عندي 8 عدد الاحتمالات، والتوثيق حيكون 256 احتمال. الكاربون بقصد في كاربون بقى كاربون بقى 256 أو الوليد اللي احنا شرحناها. وعادة التصميم المنطقي ما يستخدم الكاربون بقى لما يتجاوز الجملة 5 دقائق أو بعد. The two numbers are equal. نحن يعني شرط المعادلات المبسطة دون المرور بالتروث تيبل والكاربون. The two numbers are equal. يعني A تساوي B. are equal. If all digits in two numbers are equal. إذا A تساوي B فقط في حالة A not تساوي B not، A not تساوي B1، A تساوي B2، A تساوي B. A تساوي B. A تساوي B2، A1 تساوي B1، A1 تساوي B2. لازم كلهم يتحققون سويا. يوجد شروط واحد. أي واحد يخالف هذا الشروط بنساوي. يعني إذا كان A تساوي B2 وA تساوي B2 والA تساوي B1، لكن A1 يساوي B1، هل A تساوي B؟ فإذا الإيكوال يشتغل على الإيكوال لازم A تساوي B2، A تساوي B2، A1 تساوي B1، A1 تساوي B0، كلهم يتحققون سويا. كلهم سوية بمعنى عملية ضرب. المساواة هي exclusive norm. لما أجد A تساوي B يعني أما كانوا صفر أو 2 1 بمعنى يعني عندي لما أجي أقول A تساوي B بمعنى A3 B3 أو A3 بار B3 بار. أما غيرهم واحد أو صفر. نفس الشيء بالنسبة ل A2 B هيصير A2 B2 زائدا A2 بار B2 بار. أما غيرهم واحد أو لا صفر. هي دائما exclusive norm. 1 1 0 0. exclusive norm. إذا راح أفترض الدائرة أسميه X. والإكس كالدلالة I المقصود بها من الصفر إلى حد الإثبات، وممكن ننجمع إلى حد 5 أو 10 حسب طول ما في الأي والبي. فإكس I هو AI exclusive norm مع الإي بمعنى X 0 تساوي A0 exclusive norm مع الإي 0. X1 تساوي A1 exclusive norm مع الإي1. X2 تساوي A2 exclusive norm مع الإي. X3 تساوي A3 exclusive norm مع الإي. هذا شرط المساواة لكل واحدة. الآن شرط المساواة بالقوقعة لازم كلهم كلهم يتحققوا. فمعناتها بيناتهم شو يكون ضرب ولا جمع؟ يكون بيناتهم ضرب. شرط المساواة بين الأي ككل والبي ككل يكون X3 في الإكس وفي الإكس1 في الإكس1 يساوي له 1. بمعنى الإكس1 قيمته 1. شو تدي كل واحد؟ لما الأي1 تساوي له B1. والإكس1 قيمته 1 لما الأي1 تساوي له B1. والإكس2 تساوي له 1 لما الأي2 تساوي له B2. والإكس3 تساوي له 1 لما الأي3 تساوي له B2. لما كلهم يتحققون شبه سوية معناتها أن الأي تساوي B. فإذا هذه المعادلة للبي مستقبل. المعادلة للليس نحن بها الليس أي ليس than B. شوف يكون الأي أقل من البي انتبهوا بها إلى نقطة مهمة جدا في الحال. لازم نراعي أننا بكتابة المعادلة نميز الأحاد عن العشرات عن المئات عن الألوف. بمعنى أن تكون الأي نوت
البي 1 اكبر من الاي 1 والبي 1 اكبر من الاي 1 لكن من اقال له اكبر الاي من البي اقول الاي اكبر من البي يعني مرتب كميات اكبر من مرتب كميات من البي فاذا الحكم لازم يراعي من ابديل الدائره ولد المعادله لازم اراعي الترتيب انه تاثير الرقم الاكبر الموست سيجنفيكانت بت يتجاوز القضيه ومعنى هذا تاثير اكبر منه يعني هذا الاي 1 تاثير اكبر من الاي 1 الاي 2 تاثير اكبر من الاي 1 الاي 1 تاثير اكبر من الاي 1 وهكذا فلازم اولد المعادله اراعي التسلسل والوزن لكل فلاحظوا وياي شفت الاي يكون اصغر من الاي يكون اصغر من البي لما عندي اي 3 بار بي بمعنى اي 3 قيمتها صفر والبي 3 قيمتها 1 الحاله لا يهمني بعض المراتب هذا مرتبه عندي ثلاث مراتب اي نوت اي 1 اي 2 اي 3 وعندي بي 3 بي 2 بي 1 بي نوت لاحظوا وياي إذا كانت الاي 3 أصغر من البي 3 فهو من الأرقام الحاضرة يعني المرتبة الأكبر هي أقل فإذا البي أكبر من الاي لما الاي 3 تصبر اي 3 بار إذا هذا كان من الواحد هذا في المصدر أعزوه هم باقي أرقام زين إذا ما كان هذا قيمته واحد وهذا المصدر شو الاحتمال الآخر؟ أما متساويين أو يكون هذا أكبر إذا كان هذا أكبر من هذا اللي هو الشرط اللي الأسفل من أي أكبر من البي لكن إذا كانوا مساويين هذا ينضم للمرحلة اللي بعد لكن إذا كان الأي 2 أصغر من البي لاحظوا يعني الأي أصغر من البي أي أصغر من البي في حالة الأي 3 صفر والبي 3 1 إذا كانوا متساويين هي الإكس 3 اللي هي حالة التساوي بين الأي 3 والبي إذا كانوا متساويين أجل المرتبة اللي بعد إذا كانت الأي 2 صفر والبي 2 صفر فأيضا البي أكبر من الأي إذا كانت الأي 2 صفر إذا كانت الأي 3 تساوي بي أجل المرتبة اللي بعد إذا كانت الأي 2 صفر والبي 2 صفر أيضا هم من الأي 1 والبي 1 والبي 1 والبي 1 والبي أكبر من الأي فإذا كانت الإكس اللي قلنا أي تساوي بي أجل المرتبة اللي بعد إنه الأي 2 صفر والبي 2 1 فإذا لم يكن فأيضا ممكن الأي 2 والبي 2 أكبر أو ممكن يكون متساويين إذا أكبر في حالة الأي أكبر من البي لكن إذا متساويين ما كان عندي أمل يكون البي أكبر من الأي إذا كان الإكس 3 والإكس بمعنى أي 3 تساوي بي 3 والأي 3 تساوي بي 2 أجل المرتبة اللي بعد الأي 1 صفر والبي 1 1 فأيضا أفعل يكون البي 2 بي أكبر من الأي إذا لم يكن أجل المرتبة بعد x 1 اللي 3 يساوي b 2 تساوي b 1 تساوي b 1 الحالة أجيب آخر توبلز هل البي نوت إذا نعم فالبي أكبر من الأي إن لم يكن معناتها أما متساويين أو الأي أكبر من البي نفس الكلام اللي تكلمنا عنه لا يطبق على حالة الأي أكبر من البي أما البي صفر البي 3 صفر والأي 3 واحد الأي أكبر من البي أو إذا لم يكن فأما أصغر تكون بهالصورة أو متساوي إذا متساويين أجيب كل مرتبة اللي بعد الأي 2 واحد والبي 2 صفر إذا أوكي فالأي أكبر من البي إذا لم يكن فأما أصغر تكون البي أصغر من الأي أكبر من الأي أو متساوي إذا متساويين أجيب المرتبة اللي بعد فأي 3 تساوي بي 3 أي 2 تساوي بي 2 أجيب البي 1 مع الأي 1 لازم الأي 1 واحد والبي 1 صفر وهكذا الحالة هكذا الحالة الآن بس مكتوب رسم المعادلة عندي B1 A1 B1 A1 B2 A2 B3 A3 نقدر ندخل على exclusive law راح يعطيني x1 راح يعطيني x1 راح يعطيني x2 راح يعطيني x3 الآن هذول كلهم على آلية نقول equal A equal B
خاص بالمقابله الاولى اللي هي بي اكبر من اي، يعني اي اصغر من بي، اللي هو نصل بهذه المقابله. لما تشوفون البي 3 مع الاي 3 بار، او في حاله الاكس 3 مع البي 2 في الاي 2 بار، او في حاله الاكس 3 اكس 2 بي 1 مع الاي 1 بار، او في حاله الاكس 3 اكس 2 اكس 1 بي 1 مع الاي 1 بار. هم مجموعين بطريقه من الاي اصلا من التطور هذا جزء من الخاص بالاي اكبر من البي. اي اكبر من البي تطور منكم ومن نفس الاي اكبر من البي. الان نشوف قسم تطبيقات الماجنتيك كومباين. that checks quantities number and has 3 output lines. إذا عندي بالأول 4 bits وعندي بالاوتبوت الثاني red green blue. إذا الاوتبوت عندي 3 أضوية، واحد باللون أحمر، واحد باللون أخضر، واحد باللون أصفر. Now red line is on whenever the output number is prime and less than 10. The green line is on whenever the output number is prime and greater than 10. The yellow line is on when the output number is equal to 10. إذا عندي لو طبعا هي نص الاحتمال عبارة من الصفر إلى حد 15. الاوتبوت هيكون اللون الأحمر يشتغل إذا كان الرقم أولي أقل من 10. الأخضر يشتغل لما يكون الرقم أولي أكبر من 10. اللون الأصفر يشتغل لما الرقم يساوي 10. لاحظوا أن الطابع عندي فتحات فاصل الطابع عندي أكبر وأصغر أو يساوي. وهذا الحديث باستخدام يوريزميكال سكيلتون الذي تأتي بعد الماجنتيك كومباين. عند هذا الحال لاحظوا بها الطريقة القديمة إنه أنا عندي 4 أوتبوت، راح يكون عندي 3 أوتبوت. للأحمر للجرين وللأخضر، أخضر وللأصفر اللي هو اليلو. وأني الكتب بالمالك كان أطول 16 في كان أطول 17 الطريقة القديمة. طريقة باستخدام الماجنتيك كومباين الحاجة الأساسية راح تحدد الأرقام الأولية. فولد من الأنبوتس الأربعة والأنبوت فقط بالرايمر والصفر إلى حد 15. فكان مطلق وحدة على 16. هذه المعادلة ما نحن ما وصلنا من المحاضرات السابقة. تقول لي معناتها أقسم الدائرة التي خاصة بالرايمر. هذه الدائرة الخاصة بالرايمر. أدخل الماجنتيك كومباين A والB والC أرجع أدخلها على رقم 10. أقارن فرق الماجنتيك كومباين ABC أقارن مع رقم 10. راح يكون أمر أكبر أو أصغر أو يساوي. في أرضية إذا أكبر من 10 وبراهي يشتغل الأخضر. إذا أصغر من 10 وبراهي يشتغل الأحمر. إذا يساوي 10 بلا علاقة براهي ولا لا يشتغل اللون الأصفر. كهرباء في هذه المحاضرة ديزاين أكيد فلاحين أو ماركة سنة. أي نفس الخطأ يسمى من هذا الفورميل فورميل سموه هذا كود فلاحين في كمبرجر. هو في بعد ديزاين ECDR اسمه numbers each of